الزول في اللون. السلام عليكم، بونجور توس، جيسبر راكم يكون بيان. ادنو كوم دابيتود الساقيه نهضر مليحه في لا تاكتيك لا جاسيك ولا تاكتيك المدير ناناليزي الماتش كيم كي زمر دي تولعب ودنا ريبوندي فيه لا كيستيون دي تو بوزينا شحال ويا كاني شحال واحد 4 جورنا 5 جوراكي بوزيت واحد 2 ا 3 بيرسون فمي كي تزمر تخدم لا جاسك هذا شي تزمر تبدلي اكثر باش تسعو بلوس دو فلويديتي دي تلماس وتسيي تكونترولي تمونوبوليزي خلا بالون سورتو لابسونس نبان شعيره ادنو غالد نهضر في لاس ديال لا فيديو هاكي دونك تثرى تلايكي هتصابوني ما رلاش قبل نكشم ديال لا فيديو هاكي تلاقيت الحاجه الا قدو غالا هضره في لاس اي سي ان كومونتير ماشي اون كومونتير جو بونس دو كومونتير ديال سناكي اللي يون سور لا باج نا فيسبوك هذا في مكسر ايدينا امك سنيض دي كالك بار سنيض الجزائر سعر دي غران جوار وماذا ضاف مولودي تقرض مولودي ساعه دو غران جوار جامي ناض مولودي ساعه دو غران جوار ناض سي ار بي ساعه دو غران جوار ناض ساعه لو ميور افيكتيف سي لي ميور جوار يقلان ديال الجزائر لي ميور لي غران جوار سي اوت شو غران جوار سي صايب سي Bergiga, c'est les plus récents. Maintenant, avec Avlagiaska, ça c'était des grands joueurs. Dabo, ça donne même pas 6 mois, mais nous voilà quelle capacité n'est. Badjir, le CRB, Ziribi, le Smigla, le Lusma, c'était des grands joueurs. Ça a un charisme, ça a quelque chose, ça a une hiva, ça a une hadja. Mais Wigitola, c'est des bons joueurs. Manouri Firi, oui, c'est un bon joueur. C'est pas un grand joueur, c'est un bon joueur. C'est l'un des meilleurs joueurs du championnat de Zaire. Voilà. La GSK, c'est des joueurs jeunes qui ont la confirmation, et avec le temps, ils sont l'un des plus meilleurs des championnats. Même un véritable projet sportif, des joueurs comme 5 ans, 6 ans, 7 ans, ils sont des grands joueurs à l'avenir. De grands joueurs. Voilà, c'est la politique sportive au ballon. Parce que nous avons le mercato, nous avons les joueurs. Les joueurs اللي قاد يلعب 2 3 4 لونطرينور قاد يقيم 4 5 دينا صحه شويه هذا بالون مما تبدل غدوه قبل دياس كاين قد ناضي انتيك وهين ابري خصاو كاين قد ناضي ابري فوالا اتوغال في الكوميرس جوميا نوات كنيس فا يقال ند سيتي بعض كل سيتي فونتي عشا لا ليغ مدواري ريميرسي الله جاس كلا كو الصيف اما هذا انت لي بوليك فاكاسينا مدواره فهاد لا سوليسيون اللي درواتيلي خلصت لي درواتيلي سينون لي كلوب هذا مثلا يا بوكو دو كلوب يفون مورير ديسي لا فين سيزون لي دي كلوب يفون مورير يفون با سي ديبلاسي ونزرب لي وساكسبتينا هذا غادي وساكسبتينا هذا خسران وساكسبتينا هذا ديسباري كاين فاتي دينا دونك هذه لي زنزن لي ماتش ديك لا فاز ريتور هذا نزل لي ماتش تو الموند لو سي خاطر لي كلوب بقولش عندنا اوكين سورس دو ريفوني ولا عندنا لي تريبون فوالا لي سيبورتور كتمنا راه لي درواتيري ولاش ثاني ضاسن ضاسن بلوس دو ماتش لي تيست بي سي ار لي كلوب باكا مثلا دونك لي ضرواتي اللي قاده في اون سوليسيون ميك لو انتي تخلص لي ماتش سينو تزنزن لي ماتش كاين لي شان نظن تنزنزن الشروق راه تنزنزن يا بوكو دشان هذا غنك ان ماتش كنزيد لنا ذي ديبي سيزون زنزتك يوني الماتش اتخلصن اثغنا الماتش ني يدري مني اروحن لي كلوب باكيني سينو لو انتي نزرا لو انتي تخلي صرا ايه شغل لي شيك الفوتبول غادي تساوي شغل يتساوي لي شيك بالك لا ديسبارسيون دو بوكو دو كلوب وزمير هادي ريزيستين لا كريز ايكونوميك عندنا وثوره غير المولوديه مرض نظره في المولوديه هضره ديالي في المولوديه في ليكيبا كينامي تلعب كونتر الطراجي ومن ولا الماتش نتاع الطراجي تفكاد اون سيرتان ريبونس ليكيب لا جي اس كام كي تزمر تلعب كونتر المولوديه الماتش كيني الطراجي يلعب 4-1 خدمة ديوصل لا فورماسيون دي فيسبوك عند سرسغة رايح دي ثلماست سرسغة العرفية الزاث مي لكن ولا ثلاثة راين والله فينو بيرسونيل كون إذا عندك ساعة ما راينون كل يوم ندي في كراينس خما وفي غد بلي لونيك ميثودنا لونيك سوليسيون ان ريانيمي ان انيمي ثلماست لا جياس كتلحق لي لاق الحال ان تبع لو سيستم كاين 4-1 عندنا نسعو ربعاني اريلين زات بن عبدي زات المليار تاع ريكوبيراتور اذيلين سي دي جوار يكزمنا نروحهم بوكس تو بوكس يكزمنا هذا طاكين هذا خمن البريسينغ في لا زون نين المولوديه لكن ديك زمرن ادغرق نلعب ادو غالن سيستم 4-5-1 بار اكزومبل 4-5-1 ديال الماست
اري يغلق لي زيسباس مولوديا راه تيبوسين ايفيدامون تلعب لي لون بالون تلعب تلقى بالون سرزتها كنخدم تحوسن فيري ويكاند فوالا ذاك كاين لا ميثود يدو فاني مي لافين كونطر ليسبيرونس ان تونس ما مثلا فال صرايح حنا مثلا فال سبونوا ولا شي شوط خدمه ولا شي شوط خدمه رايح وزمر تسلاف طاج زات هذه خدم البريسينغ نا تسلاف طاج فير دي تفا بالون كي دي سوفا زات نحرق نا زات نفيريوي نا زات بالخير نا زات بن ساحه يفا با ريزيستي او بريسينغ ولا دون تو لي ماتش الا يشوي دونك ايش قلقنا دي يخدم ذاك نتلقى لانكوربوراسيون كيف بونوا كيف فيزيكمون يزمير هذا دونك لانكوربوراسيون اكيد لاكو العارفي اي غير سينا قايل لي جوار بريميرمون تكنيكمون لهان زمرنا لعبنا بالون ثرا مالنا 100% طر العارفي ما لا بريستاسيون دي شوف الماتش قاعدين جو بونس فوح مليح معنا مام لي بريستاسيون دي شوف خاص ميديكش كونطر انه نتشوك بلي يخدم كالك شوز تلها مليح يفدل مليح الماتش كونتر الصوره ديال انتيك دونك نحواج دي جوار كي سون فليكسيبل زعما هذا لافنغير لي ما تفضل بالون تحوس الادى في لا سوليسيون ان جوار انا كنبنى عبد ديال في لا سوليسيون ديال اكيد ديال في العرفي سون دي جوار طاكتي سو بالون لافنا بالون وزمان صفرني لا بريسيون زمان هذا ريزيستينا لا بريسيون لي جوار وسي دي جوار اري ساكريفيني ما ننسن دي لا ريكوبيراسيون دوغالنا غرق نلعب هاد ديفوندير عند نزرب بلي لا بويسونس ليكيب المولوديه خاطر تبدو هضره ديريكتومون في اصلاح هضره في اصلاح مولوديه صفاقس لا فيديو تاعي بور دير كان بلي لي ديتاي وثنا تاراتيرا مي اصلاح سي لو جوار ا سورفيي سي لو جوار ندا بولحيا هو كي يخدميس اري سيرس يخدميس انت الا قاس هذه يمبيشي لا رولونس ني هم زواروس الا كنت الا قاس يجيني ديسي وتتسفنا راه لي زاكسيون مولوديك سوا سعدو نا حدادي على يلعبن في ايصال توجور باش تشوف انا بالون خاطر نظره بلي لا بويسونس ديال تكن المولوديه ام كي تبناها في لي لاتيرو كتالين كو سوا حشود الكوتي نا العماره كتالين ذاكيني هذه لي توجور لو سوتيان سيني اري لافند لي زيلي بن سايح نا حمر ثلاثه كي لا تاكتيكي إلا قد وجد الشيما هذا الشيما كتغلبن لي جوار سي لي زيدي راه يابليكي لونطرينور داخل الاستاد كتغلبن لي جوار الا قال لي جوار هذا ابليكي لي زيدي نيمبورط كال جوار اللي داخل الاستاد الا قال يابليكي لي زيدي ياكيني هذه ديفوندا ديال يغلق باش هذه بروفيتي هذه هو المولوديه لي زيسباس نهضر دا في ليسباس يتسجل لي جوار المولوديان دا السيان هذا طاكين عمراني السيا ديال طاكي يسولي حشود يسولي العماره يجا لي زيسباس بوغاراسون وليكيب نطراجي وبروفيتي نركو لي زيسباس صارتين دي زوكازيون كي تي فاسيل ليكيب لاجيسكي راه كتبروفيتي لي زيسباس كاردج وتحواج دي جوار اري زمنن صلا بالا دارزون لا لينيني اذا كيني ادنوغال ان بروفيتي سو البلاسمون اكيد لا البلاسمون العرفي لا كذ بنا بديك عندي انتيك فيزيون يتفدي اللعب دونك لي دو جوار كي لهان مليح دونك لي سيستيم كي مخدومه كي ثلاثه كي تلمس باش المولوديه دي لي زيسباس واش تاكيني وكاد يضرو مالاجياسكا تلعب في الشيما ياكيني سيتادير ثورجا تلعب 4-1 ثورجا المولوديه ثورجا اتسالي لي لاتيرونس ثورجا ادفا ثورجا اتسالي سو بالون باش تستوث اون كونتر ماشي كان باش تستوث اون كونتر تاع السيستيم كي سي لا فاز ديفونسيف من السيستم من ال 4-5 اكتوال السيستم كي اوفونسيف يزما ديال 4-3 ثلاثه ما تعود دي جوار فليكسيبل يكتب ديال لو بلاسمون يكتب ديال نيكس ديبلاسين زمرات تلافض لاطاك تلافض لا ديفونس سلسي كنت قرار تغلق كلش ترجوط مي زمرات تغلق كلش بوندون 15 مينيت 20 مينيت ماشي نخدم طراجيت ديفوندي مي الفوتبول كي يروح سد الوقت من ما ديفوندي من ما تاتاكي ايفا لافاني بور لو مومون يلو ريوسي بيان ديال لاجياسكا واش تاكيني كنا نزيد باش تبوسي عمراني غادي يلعب لي لون بالون سور فيريوي ذينا ساعدو ناكل ايتاب سلام الى فيريوي الى قاصطفن الى قاصون بيشينا كل بالون الى قادرين فيجيلون الاربيتراج الى قادر رجوني الى قادر عسني ما نسن مليح ثورا عمراني يمكن كي ولا غير لابريس ومشي يدي هضر ومشي ضران لي ديرني ماتش كي وديك شمال الماتش كي ديفوندي ديك شمال ديال اتاكي ديك شمال دي سي يلعب و جو بونس كو سا ساري بالك سي ليرور اللي يخدم لا شونس تاع لا جي اس كان داي سورا اوبليجي دتر سويسيدير لي سويسيدير الماتش كي ديال قرا بالون بزاف اي لا جي اس كا دون بروفيتي انتيليجامون ما لا تاكتيك ما لا فان يزرا يقمنا سيد سا ديبون ثرا ولا يسرس لانكوربوراسيون بام غلو ديك نسيد النيغ
il y aura beaucoup de choses exmanto dans le match à Guinée. Faire Guinée la compo ino, la raille ino, qui t'y dit. La conférence de presse Lavani, des chadina في الماتش à Guinée, des chadina في المولودية و des chadina في les joueurs, و chadina est هادي سكشن بام قالوا دي الماتش à Guinée, ناوي تيسكشن مرا دي في les indices, ذين نترجعوا هذا لا ليغ دي شامبيون. Le Real Madrid il derbe difficilement de l'Atalanta 1-0, un match assez moyen même. Faut jouer l'Atalanta Zix rouge, ça a changé le match. Zapatani blessé, mais Manchester City qui continue roule le compresseur. Manchester City 2-0 à Gladbach. C'est vrai que la question posée au détail le football européen, est-ce que tu vois باللي cette année خلت يتوالينا على كل حال est-ce que tu vois باللي cette année c'est la bonne année Guardiola باش يدي ولا Ligue des Champions ضرام برشلونة عندها بايرن تيبويرا وي مانشستر سيتي شحال يفرداني يغري مي اسكو سكي نحس باللي لي بروبليم نيك ساعزيك ديفونسيف غوارديولا يريغلي ثان يريغلي النوفو سيستم ينس ويصوض يريغلي ان اوت بروبليم كي توالي وخلات يتوالينا خلات يتوالي البروبليم ماكيني سي ما ولاش دي بروين يلعب على بالو غوارديولا ما ولاش دي بروين لي كيبي 50% تخص يلا واش دي بروين شحال يجي لا بريمير ليغ واش دي بروين مي سا كونتينيو جوي غوندوغان ان نيفو اكسيبسيونيل غوندوغان يغال ذا الوحش كانسيلو توهم ضمي جوفنتوس تسرحي كانسيلو تبوي دانيلو انكرويابل. Il y a des joueurs, tout le monde s'adapte. Bernardo Silva et Dani Vonus. Donc, est-ce que c'est la bonne année et Guardiola Bachadiaoui, la Ligue des Champions? Quand on dit que on est dans la Ligue des Champions, mais il y a